هذا هو الذكاء المغربي، ماشي ذكاء اصطناعي، ذكاء مغربي. انا الحاجة اللي راني فرحان بها للمغاربه، عرفوا كيفاش يسكتوا مهرجين بلاطوات هنا عندنا في الجزائر. خاطش علاه؟ كانوا يهرجوا برك وكانوا يكذبوا على انتوما. همزه وصل، انتوما اللي وصلوا المعلومة الحقيقيه. الا تنجم تهدر هدر، ما تنجمش تهدر اسكت. خاطر علاه؟ انتوما الاعلام، بلاطوات التهريج، وليتو تبينوا باللي انتوما وطنيين. نسب نقول باللي المغرب ما عندها والو، نسب المغرب باش نبان باللي انا وطني. يا ودي لا، يا هو الوطنية خدم صوالحك، الوطنية خدم صوالحك. انت كاعلامي كشف امور، روح الملعب تاع 5 جويلية، قول لهم الاستاد، قول لهم barrières راهم مصديين هنايا، ما ندخلوش الشعب يموت. انتوما كيما ديروا التحقيقات تاعكم وصلوا للمسؤول، للسلطة العليا.